السلام عليكم. مرحبا بكم في القناه ديالي. واليوم ان شاء الله غادي نصور معكم هذه الوصفه رائعه للرواح والناس اللي فيهم الكحبه وضاربهم البرد. وهي راه وصفه فعاله، راه كتحيد دغيا الكحه ولا الكحبه والسعال عند الكبار والصغار. وراه دقه بطله، كيما تجربوها غادي تعجبكم بزاف وغادي تبقاو تبارطاجيوها وتنصحوا بها الناس. مع هذا الجو هذا اللي كاين دابا والناس مرض بزاف، هكايا عندهم البرد في الصدر. واساس هذه الوصفه هذه هو القرنفل. هذا عندي القرنفل هنايا، ما مطحونش وكنطحنوه. ها هو القرنفل اللي كنطحنوه. القرنفل الناس اللي ما تعرفوش القرنفل ولا اللي من دول اخرى كيفهموش اللغه، هذا هو القرنفل. غادي نطحنوه، شفتوه؟ غادي ندقوه نطحنوه حبات القرنفل حتى كيولي على هذا الشكل هذا. وكنخلطو مع زيت العود، كنخلطو الزيت مع القرنفل وكندفيوهم. ملي كنخلطو الزيت مع القرنفل وكندفيوهم كندهنوا بهم الصدر ديالنا وحتى الظهر الشخص اللي مريض. ملي كنسخنوا الزيت مع القرنفل باش يفهموا الناس اللي ما فهموش اشنا هو كندفيو، راه كندفيو وكنسخنوه في شي مقيله اولا في شي كاسرونه عندنا. المهم كندهنوا بهم الشخص اللي مريض الصدر ديالو من الاحسن حتى الظهر، وكيتغطى مزيان هادشي بالليل باش الا بغى ينعس. المهم يتغطى مزيان باش يعرق وصافي. ما باقيش كيتجي بازل هذيك الكحبه. وإلا ما ولا باقي نقدروا نعاودوا الوصفه جوج ديال المرات باش نبراو نيت مزيان. والله يشافي الجميع. كنتمنى تبارطاجيو هذه الوصفه هذه باش يستافد